واحد السر قليل من الرجال اللي كيعرفوا، ماشي عدد الحيوانات المنوية هو اللي مهم، ولكن الحركة ديالها هي اللي مهم، حيت هي اللي كتلقح البويضة. كاين 5 ديال العناصر الغذائية اللي كتقدر تحسن السرعة والقوه في 30 يوم. نعطيك واحد المثال، واحد الراجل هو ومرته بغاو يولدوا، ولكن شهور وما كتبش الله. مشاو عند الطبيب ولقاو بان المشكلة ماشي في المراة ديالو، المشكلة في الراجل، ان الحيوانات المنوية ما كيوصلوش للبويضه باش يخصبوها. الطبيب عطاه نصائح بان خصو يبدل من الطريقة ديال التغذية ديالو، وهادو هما المأكولات اللي كيزيدوا من السرعة ديال الحيوانات المنوية. الاسماك بحال السردين، طونه فيها الاوميغا 3 وكتقوي الغشاء الحيوان المنوي. بذور القرع او الزريعه الخضراء غنية بمصادر الزنك، كتساعد الحيوان المنوي انها تحميه في الطريق ديالو باش يخصب البويض. البيض البلدي دهون صحية كتعطي الطاقة لحركة الحيوان المنوي. تمر مع الحليب كتعزز مستوى النشاط الحركة ديال الحيوانات المنوية. زيد هاد العناصر في النظام الغذائي ديالك وغتحس بواحد الفرق كبير خلال 30 يوم.